مساء الخير ومرحبا بكم في قناه تفاحه. اليوم جبت لكم une nouvelle recette تاع دي كاستيل. سي ان غاتو اللي ندار في العيد باسكو زاكي، المقادير تاعو خفيفه، ما فيهاش بزاف. نسحقوا فيه 7 حبات بيض، 350 غرام مارغرين فوندو، 375 غرام سكر، نسحقوا 300 غرام تاني تاع الفرينه، 300 غرام تاع الكاوكاو محمص وملحي خليته بخشور هنايا. هذه بوغ لو غاتو اللي يجي من تحت. لي كاستيل ديالنا من الفوق راح يكون فيهم طليه. نسحقوا نص باكي تاع سكر غلاس، نسحقوا لا فاني، نسحقوا 7 جون دوف. لي جون دوف راح ندوهم منا. البيض هذا حين لو بلون نخدموا به لا بارتي اللي تكون من التحت، لي جون دوف نخدموا بهم الطليه. ندوزو كيف باش نديرو لا بروميير كوش تاع لو غاتو. الحاجه الاولى اللي درتها شعلت الفوق على 180 درجه بوغ لو بريشوفي. دوزيام شوز واش حين نديرو، نحطو هنايا كاوكاو نبداو به، نزيد له السكر، نزيد لهم لا فارين، نخلطهم. نزيد لهم المارغرين دايبه، بعد ما خلطهم مليح نحطهم دو كوتي. نجيب هنايا 7 حبات بيض، هادوك 7 بلون دوف اللي كنت نحيتهم دو كوتي، ندير لهم قرصه ملح ونطلعهم اوناج. هنايا بعد ما طلعنا لي بلون اوناج راح نزيدو اون بيتيت كونتيتي لهاد البروميير ميلونج ديالنا. الوغ نخلطوا لو بلون داف هذاك، نحركو من التحت للفوق يا اخي. كي نكون نحرك نقلب للتحت ونجبد للفوق، كما كنتو تشوفوا فيا ندير، نقلب للتحت ونجبد للفوق. نخلطوا حتى كي تولي عندنا اون بات هكذا بهذا القوام هكا تسيل. انا واش جبت هنايا سنيوه كاري مدوره ما يهمش، المهم السنيوه تاعنا تكون عاليه. فوالا سي بلوز امبورطون. ومن بعد دهنتها بزبده بمارغرين توجور، ونحط فيه كامل لاباط هذيك اللي خرجناها. الوغ دقيق شويه، نديه يطيب في الفوق، نحطو في 180 دوغري توجور. الفوق بريشوفيتو من قبل كي بديت نخدم معاكم، نطيبو على 180 دوغري. نجيب ان كوردون، نبلانتي الكوردون، كي نشوف نخرج الكوردون ناشف معناتها طابلي، كيما نديرو بوغ الكيك، كيما نديرو بوغ الموسكوتشو اكسيتيرا.
صدق كو ما كان حتى فرق بينه وبين لي زوتر غاتو، يطيب لا ميم مانيير. نعاود نوري لكم من بعد. ها هو الكاطو تاعنا بعد ما طاب. انا كنت بيكيتو بالكوردون، لقيتو بلي خرج الكوردون ناشف، ودوكا خليتو برد. هاني كي نمسو نلقاه بارد، صافي نحطو دو كوتي ونجوزو نديرو كيف كيف الطليه. عندي هنايا 7 صفار البيض اللي فضلوا لي من البيض تاع قبل، ونسحق نص باكي سكر غلاس، نسحق شويه لا فاني و نيمبورط كيل كولورون اليمونتير اللي تستعملوه. انا هنا حبيت ندير الغوج، ندير هنايا هكا ملعقه صغيره تاع اون بيتيت كليير كافي تاع لا فاني. هنا نخليه من بعد. سكر غلاس لازم يتغربل. انا مع الاول كنت نسيت ما غربلتوش، من دوكا هاني غربلتو ونبدا نزيدو بشويه. ستاد حنزيد شويه كولورون. فوالا انا استعملت هنايا نص باكي تاع سكر غلاس، مي كل وحده والبيض ديالها. في الديبي اذا شفتوا البيض ديالي كان كبير، دونك لو جونديف راح يكون كبير ثاني، دونك استعملت نص باكي. وها هو القوام لازم تلحقوه له، لازمش تكون حاجات ليكيد بزاف، سينو عمرها ما حتنشف لكم الطليه. فوالا هذا هو الكاطو تاعنا. انا دوكا نخليه ينشف حتى الغدوه الصباح باش نقطعو معاكم ونشوفوا كيف كيف لو ريزولطا. هاي الحلوه تاعنا تاع لي كاستيل بعد ما وجدت كي قطعناها. انا درت فوقها بصفايه درنا شويه سكر غلاس، هي هكذا تجي دونك لا كوش تاع الكاطو ومن بعد الطليه هذيك ومن بعد نديرو فوقها سكر غلاس. وكما شفتوا تجي عاليه، سي بور سا قطعتها رقيقه باسكو الحبه ديجا عاليه، يعني اذا قطعناها كبيره ما تجيش شابه. نتمنى انه لا فيديو تكون عجبتكم، نقول لكم بقاو على خير، يعني بروشين فيديو ان شاء الله.